بزاف فيكم اللي سقساوني كيفاش نكري دار في تونس. اليوم حبيت نشارك معاكم كامل les détails، soit تروحوا غاشي ولا تكونوا famille صغيرة ولا كبيرة، و est-ce que les prix يجوكم غاليين على l'hôtel ولا قل من l'hôtel، وهاد الدار est-ce que تكون قريبه للبحر ولا لا لا. حبيت نفهمكم في كامل les détails، تبعوا معايا la vidéo حتى la fin. Salut mes amis، j'espère راكم ملاح. اليوم جيت نبارطاجي معكم هاد الفيديو، ان شاء الله تعجبكم. ماذا بيا قبل ما نبداوها ديروا لي j'aime، تابونيو في la chaîne، وإلا عندكم كاش question خلوها لي في commentaire. حبيت نشكركم على التفاعل تاعكم، ورانا لحقنا ل 20K، ان شاء الله la chaîne تزيد تطلع وتزيد تكبر بزاف العائلة تاعنا ونحققوا واش رانا حابين. اللي بعثوا لي les messages في انستغرام normalement ني ريبونديت عليكم كامل. اللي مازال ما عندهمش انستغرام تاعي ماذا بيا كامل تروحوا تابونيو فيه. الانستغرام تاعي ميليسا كرياتيف. الحق الصيف وكاين بزاف اللي يحبوا يروحوا vacances، واللي يحبوا يروحوا لتونس وتتلف لهم وين يروحوا exact، و est-ce que ريزيرفيو اوتيل ولا دار، surtout الا كانوا غاشي. كاين بزاف اللي يستقام لهم l'hôtel ويجيهم بزاف غالي surtout في الصيف. Alors اليوم جيت نفهمكم كيفاش ديروا. كاين ديور في تونس يبداو من 100 دينار حتى 1000 دينار، كل وحده حسب واش فيها، كل وحده est-ce que كبيرة ولا صغيرة وعلى حساب l'emplacement تاعها. Bon كاين فيلا بلا piscine وكاين ديور، ça dépend يكونوا قراب للبحر ولا بعاد على البحر. كل واحد حسب budget تاعو، كل واحد واش يقدر. واللي يكونوا غاشي كي يكرو فيلا كامل كيف كيف ما استقاملهمش غالية، يكوتيزيو يحطوا كامل شوية شوية ويقدروا يروحوا. انا كريت une chambre في maison d'hôte. وشنو هي maison d'hôte؟ هي دار ضيافة، فيلا شابه بلا piscine و jacuzzi، يكرو فيها les chambres avec petit déjeuner. ال période اللي رحت فيها les chambres كانوا فارغين. صافي هذه الفيلا on dirait راكي كريتها وحدك، en plus كل حاجة disponible، وتعومي وقت اللي حبيتي في la piscine، jacuzzi تروحي له الوقت اللي حبيتي، الكوزينة ترفدي منها حاجة اللي حبيتيها. وكاين زوج يخدموا فما، مراة وراجلها ابتسام وحمزة. هادو واش تسحقوا يمدوا لكم، وهما اللي يقوموا بكم، وهما اللي يحطوا لكم petit déj، وهما يديروا كلش. و même الا حبيتوا تتعشاو في عندهم هنايا malgré ما يكونش العشاء inclus، تزيدوه en extra، هما يطيبوا لكم واش راك عندهم منيو، يطيبوا لكم واش حبيتوا على حسب choix تاعكم bien sûr. وهادوك بصح تخلصوهم، ماشي داخلين في ال prix تاع la réservation. والحاجة اللي remarquيتها في تونس، ولاو بزاف كاينين des maisons d'hôtes يكروهم وبزاف شبان. واحد يبدل شويه، ماشي غير les hôtels، les hôtels. واحد مليحة يبدل، يروح ي découvrir حاجات اخرين. وكي كنت غير انا وراجلي كرينا maison d'hôte parce que الفيلا تتقام لي بزاف غاليه، en plus تحب الغاشي وتحب l'ambiance، و même كي تكونوا غاشي ما تحسولهاش، تحطوا كامل شوية شويه، تستقام لكم شوية رخيصة par rapport واحد كي يكونوا زوج عباد برك تستقام بزاف. Après ما كملنا la journée تاعنا هبطنا نتعشاو. Bon، انا عجبتني هذه الدار بزاف، والعشاء كيما فهمتكم عليه الا حبيتو ماشي inclus مع ال prix اللي تخلصوه. كي تخلصوا ال petit déj برك داخل، العشاء en extra تزيدو تخلصوا عليه. هذا ما كان. وهاد le jour اللي réservيت فيه كانت l'anniversaire تاعي، راجلي دارها لي، وهنا جا حمزة وابتسام يغنيو لي. حمزة جاب لي la tarte وابتسام جابت لنا les jus. كنا قاعدين انا وراجلي جوزناها très bien، نقول لهم يعطيكم الصحة، كل حاجة جازت bien وما سحقينا والو، اي حاجة كنا نسحقوها يجيبوها لنا. Alors الا رحتوا لهاد la maison d'hôtes تصيبوهم les deux يتهلاو فيكم. على بالي كامل تسقسوني شحال استقامت لك la nuitée. Bon، انا استقامت لي 400 دينار تونسي deux personnes. واش كاين فيها؟ بزاف les chambres، كل chambre واسمها، كاين لونا، كاين زينة، كاين كنزه، مايا، كاين بزاف les chambres وكل وحده و style تاعها. صافي نتوما من بعد كي تدخلوا la page تاعهم تخيروا la chambre اللي عجبتكم. وال prix اللي قلت لكم عليه داخل فيه ال petit déjeuner، la piscine و jacuzzi. هذه هي دار نايل اللي réservيت فيها، جاية في جربه، واللي حاب ي réserver فيها ي contactيني في الانستغرام ولا par message privé ولا par commentaire، نبعث لكم les informations تاعها. وكاين بزاف ديار، كاين les maisons d'hôtes في تونس، كاين في الحمامات، وكاين حتى ديار اللي يكروهم شوية رخاص على هذه، كل واحد وال budget تاعو. هذا هو ال petit déj تاعهم. الصباح كي نضنا صبناهم وجدونا، نقول لهم يعطيكم صحة الا راكم تشوفوا في هاد la vidéo. عجبني بزاف ال petit déj تاعهم، فيه variété كبيرة وكل واحد واش يحب ياكل مع الصباح. والحاجة اللي عجبتني في هذه الدار كل حاجة فيها traditionnel، ما كاش حاجة moderne. واحد يبدل شوية يخرج من هذوك les hôtels وكلش c'est bien. هنا لو كان تجو تشوفوا عندهم كلش traditionnel، ما نتاعهم les chambres، style تاع les chambres تاعهم، كل حاجة شابه. رانا لحقنا la fin تاع la vidéo، نتمنى تكون عجبتكم. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لي j'aime وتدخلوا les commentaires، و les abonnés اللي جاوني جدد نقول لكم كامل مرحبا بكم وشكرا على التفاعل تاعكم. هاد المرة راني partagيت معكم هاد la vidéo، ان شاء الله نزيد ن partager معكم كامل les bons plans اللي نروح ليهم. وإلا عندكم كاش بلاصة هكاك وحابين découvriوها وحابين تعرفوا عليها des détails ولا معليش، خلوا لي في commentaire، ان شاء الله ن répondي لكم كامل على les questions تاعكم. ونفيزيتي ان شاء الله pourquoi pas la place اللي راكو حابينها وندير لكم عليها فيديو. واللي مازال ما ابوناوش الانستغرام تاعي، ماذا بيا كامل تروحوا تابونيو الانستغرام تاعي ميليسا كرياتيف. ولا كو حابين تبعثوا لي عندكم des questions، تقدروا تبعثوهم لي message privé في انستغرام.